السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي، أهلا وسهلا بيكم ومكملين مع بعض النهاردة في حل مسائل أول درس في الترم الثاني فورس أند موشن، وداخلين دلوقتي على البروبلمز. أول حاجة عندنا في البروبلمز problem number 1. An eagle of mass 10 kilogram flies at 20 meter per second and a gazelle of mass 50 kilogram is running at 5 meter per second. Which of them has greater momentum? طيب والله انت عايز المومنتم، قلنا مومنتم equal m times v، وبالتالي يبقى الام بتاعت الايجل equal 10 كيلوغرام times velocity اللي هي 20 فهتديني 200. اما غزاله هتبقى 50 كيلوغرام times 5 متر بير سكند هتديني 250، وبكده تبقى الغزاله higher than الايجل من ناحيه الفيلوسيتي، او اسف من ناحيه المومنتم. نيجي بعد كده an object of mass 0.5 kilogram is left to fall freely from the top of a tower where it reaches the ground after 4 seconds. ماشي، يبقى هو مديني دلوقتي الماس equal 0.5 كيلو جرام، ومديني ايه تاني؟ هو بيقع من قمة الجبل وصل للأرض، أو من قمة البرج وصل للأرض بعد 4 سكند، يبقى تي equal 4 سكند، وعايز مني المومنتم. عشان أحسب المومنتم يبقى أنا محتاج الفي فاينل، ومحتاج أحسب المومنتم، هم دول اللي أنا محتاجهم. في فاينل معايا التايم وعايز الفي فاينل، يبقى ايكويشن نمبر 1 يبقى في فاينل ايكوال جي تي. اداني عندي الجرافيتي ايكوال كام؟ الجرافيتي ايكوال 10، يبقى هتساوي 10 متر بير سكند سكوير تايمز التايم اللي هي 4 سكند هتديني 40 متر بير سكند، ومنها يبقى المومنتم ايكوال m times v، يعني هتساوي 0.5 times 40 هتساوي 20 كيلو جرام per meter times meter اسف per second. دي كده number 2. number 3 a ball of mass 0.5، يبقى مديني برضو الماس equal 0.5 كيلو جرام is left to fall freely from a height 20 meter، يبقى ال h equal 20 متر، وال h عندنا برضو هي الدي، مفيش مشكلة، كتبتها h كتبتها دي، ماشي. calculate its momentum just before it touches the ground neglecting the resistance of air. عايز مني المومنتم، وعشان المومنتم برضو محتاج ال v final. طيب v final هجيبها منين؟ أنا معايا ال h أو معايا ال d، يبقى هحتاج equation number 3 ومنها v final square هتساوي 2a h أو d هيها، وال v initial equal 0، وبكده يبقى هتساوي 20 متر times 2 times 10 اللي هي الجرافيتي برضو مديها لي ب 10، هتبقى 400. تمام، هنحطها اندر روت عشان نجيب الفي فاينل، فهتبقى الفي فاينل ايكوال روت 400، هتبقى ايكوال 20 متر بير سكند، ومنها يبقى المومنتم P ايكوال ام في هتساوي 0.5 تايمز 20 هتساوي 10 كيلو جرام تايمز متر بير سكند، وتبقى دي كده question number 3. number 4 two bodies have masses of 5 كيلو جرام، يبقى انا عندي دلوقتي m1 equal 5 كيلو جرام and 15 كيلو جرام، m2 equal 15 كيلو جرام. The first is traveling by velocity of 20 meter per second، يعني v1 equal 20 meter per second. Calculate the velocity of the second one if both of them have the same momentum. يبقى هو عايز مني ال v2 وبيقول لي ان المومنتم بتاعتهم هما الاثنين زي بعض. ما دام المومنتم زي بعض، طب انا عندي اساسا ال p equal m v، ومنها ال m وال v in direct relation، يعني ال v
related مع الواحد over mass، وبالتالي ما دام reverse او indirect يبقى في الحالة دي بقول ايه؟ يبقى 1 over 2 equal 2 over 1. يعني ايه؟ يعني V1 over V2 equal M2 over M1. نعوض في القانون، عندنا ال V1 equal 20 over V2 عايزها، ال M2 عندي 15، ما نتلخبطش يا جماعة، ما نحطش ال 5، يبقى 15 وال M1 equal 5، ومنها نعمل cross multiplication وتبقى V2 equal 20 times 5 over 15 هتساوي 6.67 meter per second. Question number 5. Find the required resultant force that accelerates a mass of 10 kg moving in a straight line to change its velocity from 54 km per hour to 108 km per hour during 10 seconds. طيب ايه المعلومات اللي عندي؟ مديني الماس equal 10 كيلو ومديني ال V initial equal 54 كيلومتر per hour. ودايما يا جماعة لما تجيلنا حاجة عايزة تتحول نحولها من واحنا بنكتب الجيفن، ما نستناش للحل عشان ايه؟ ما نتلخبطش. طيب هي 54 كيلومتر per hour، عايز احولها لمتر per second، يبقى هعمل تايمز 5 over 18. ولو انت متلخبط مش لازم لو انت متلخبط هتعمل 5 over 18 ولا 18 over 5، ممكن ببساطة انت هتحول من كيلومتر لمتر يبقى تعمل تايمز 1000 over، عايز تحول من اور لسكند يبقى over 60 times 60 هتديك نفس النتيجة. ماشي نحل هنا على ال 18 equal 1 على ال 18 equal 3 يبقى 3 times 5 equal 15 meter per second. ده كده ال V initial. وبيقول لي ال V final equal 108 كيلومتر per hour. برضه هنحولها لمتر بير سكند، فهنعمل تايمز 5 اوفر 18 ومنها اوفر 18 equal 1، 108 اوفر 18 equal 6 ومنها 6 تايمز 5 equal 30 متر بير سكند. عايز بعد كده مديني التايم، قال لي in time 10 second، ومنها يبقى احسب الاكسلريشن equal V final negative V initial over T هتساوي، يبقى ال V final عندي كانت equal 30 negative 15 over 10 هتساوي 0.5 meter per second square، ومنها يبقى الفورس اللي هو عايزها equal mass times acceleration هتساوي الماس ب 10 كيلو جرام times acceleration 1.5 هتساوي 15 نيوتن. بسم الله الرحمن الرحيم. Question number 6. A force acts on a static object of mass 4 kilogram placed on a horizontal smooth plane and accelerates it uniformly at 2 meters per second square. Find the magnitude of this force and the time taken by this object to cover a distance of 16 meters under the effect of this force. طيب خطوة خطوة كده ونشوف مع بعض. هو مديني ايه؟ مديني دلوقتي الفورس عايزها، دي أول حاجة عندي، ومديني الماس equal 4 كيلو جرام، وبيقول لي إن أنا دلوقتي accelerates x with، يبقى ال acceleration equal 2 meter per second square. عايز magnitude of this force زي ما قلنا، وعايز التايم على أساس إن الديستانس بتاعتي أو الديسبليسمنت بتاعتي دي equal 16 متر.
ده كل المطلوب اللي عندي. اول حاجه بالنسبه للفورس هنقول force equal mass times acceleration هتبقى equal 4 times 2 equal 8 نيوتن. دي اول حاجه. تاني حاجه عندي عايز التايم ومديني الديستانس. الريليشن بين التايم والديستانس يبقى equation نمبر 2 ومنها يبقى دي equal half a t square plus v initial. وانا عندي ال v initial equal 0 وبالتالي يبقى هتساوي half a t square يعني هتساوي half وال a عندي قلنا times 2 وهنا t square هتبقى equal ال d اللي هي equal 16. half times 2 هتساوي 1 ومنها يبقى التي سكوير هتساوي 16 ومنها يبقى التي هتساوي الروت يعني هتساوي 4 second. Question number 7. Find the force that affects an object of mass 30 كيلوغرام 2. يبقى أنا عندي دلوقتي كده بالراحة هو عم يديني ال A وال B وال C كل واحدة فيهم عايز لها الفورس ومديني الماس بتاعته equal 30 كيلو جرام. اخدها خطوة خطوة كده ونحل. أول حاجة نمبر A مديني إيه بقى؟ accelerate it at 3 meter per second square. يبقى الاكسلريشن هنا equal 3 meter per second square ومنها يبقى الفورس equal 30 times 3 هتبقى equal 90 نيوتن. ماشي. speed it up from the rest to 8 meter per second during 6 seconds. ماشي. نمبر بي انت دلوقتي عايزني احسب لك الاكسلريشن الاول. فالاكسلريشن هتساوي ال v final negative v initial هو بيقول لي من الريست يبقى هتساوي v final over التايم بتاعي فهتبقى 8 over 6 دي كده تبقى الاكسلريشن هنا equal 4 هنا equal 3 تبقى 4 over 3 meter per second square. هعملها times الماس بتاعتي فتبقى force equal 4 over 3 times 30 هتساوي هنا give me 10 هنا give me 1 يبقى 4 times 10 equal 40 نيوتن. Number C make it move from rest through 50 meter in 5 seconds. يبقى أنا دلوقتي from rest ماشي ومديني الدي ومديني التايم وعايز مني المين وعايز مني الفي فاينل أو عايز مني الأكسلريشن آسف. فهنقول عادي جدا يبقى الدي equal half a t square يبقى ومنها ال a هتساوي d over half t square يعني هتساوي الدي مديها لي ب 50 متر over التايم ب 5 يبقى سكوير يبقى 25 times half 25 times half هنا على 25 equal 1 على 25 equal 2 2 over half equal 4 meter per second ومنها يبقى ال F equal mass اللي هي 30 كيلوغرام times 4 times 4 equal 120 نيوتن. وبكده نبقى خلصنا المطلوب. Question number 8. A car was moving at velocity 20 meters per second in a straight road. The driver applied the brakes to decelerate the car at 5 meters per second square. يبقى هو دلوقتي مديني ان الفيلوسيتي بتاعتي ال v initial equal 20 meter per second ومديني الاكسلريشن بتاعتي equal negative 5
متر بير سكند سكوير، وعاملينها بالنيجاتيف عشان in opposite direction of motion. عايز أول حاجة number A the time taken to stop the car and the distance required. عايز مني التايم وعايز مني الديستانس. نحسبها ازاي؟ أول حاجة أنا عايز التايم ومعايا طبعا الكار ستوبد يعني ال V final equal 0. معايا التايم ومعايا ال V initial ومعايا ال V final يبقى ومعايا الاكسلريشن، يبقى اقدر احسبها من equation number 1. فهقول V final equal AT plus V initial، ومنها يبقى ال V final equal 0 هتساوي ال AT يبقى نيجاتيف 5T plus ال V initial equal 20، ومنها هنودي النيجاتيف 5T الناحية التانية بإشارة مخالفة وهنقسم over 5، فمنها تايم هيساوي 20 over 5 هتساوي 4 second. 20 over 5 هتساوي 4 second. بعد كده عايزين الدي. هنقول والله انا دلوقتي معايا الدي ومعايا التايم ومعايا الاكسلريشن ومعايا الفي انيشال ومعايا الفي فاينل. اقدر احسبها من ايكويشن نمبر 2 واقدر احسبها من ايكويشن نمبر 3. ممكن احسبها من ايكويشن نمبر 3 عادي جدا، فتبقى الفي فاينل سكوير ايكوال 2a دي بلس في انيشال سكوير، ومنها يبقى الفي فاينل سكوير ايكوال 0 هتساوي 2a يبقى 2 تايمز نيجاتيف 5 تايمز دي اللي انا عايزها بلس الفي انيشال سكوير اللي هي 20 سكوير هتبقى 400، ومنها يبقى نيجاتيف 10 دي 2 تايمز 5 هتبقى نيجاتيف 10 دي بلس 400 equal 0، ومنها هنودي دي الناحية التانية ونقسم على 10 فتبقى دي equal 400 over 10 هتساوي 40 متر. دي كده المطلوب number A. number B the type of the force that slowed down the car and the direction of its action. type of force، ايه نوع الفورس اللي هتوقف العربية؟ الفورس اللي هتوقف العربية اللي هي هتبقى نيجاتيف فورس لانها in opposite direction. هتبقى نيجاتيف فورس. اعرفها منين؟ عشان انا الدايركشن بتاع الموفنج زي ما قلنا في الاتجاه ده وعندي الاكسلريشن بالنيجاتيف، فيبقى عندي ما دام الاكسلريشن بالنيجاتيف والفورس in opposite direction فهتبقى نيجاتيف فورس. تبقى نيجاتيف فورس الدايركشن بتاعها in opposite direction of the motion. عايز ايه تاني؟ number C the magnitude of the force that stopped the car if the car has a mass of 600 كيلوغرام. مش بيقول لي الماس equal 600 كيلو جرام وانا كان معايا الاكسلريشن بنيجاتيف 5، فهو عايز الماجنتيود ما يهموش الدايركشن. يعني هنقول F equal mass times A فهتساوي 600 times نيجاتيف 5 هتساوي 3000 نيجاتيف 3000 نيوتن. نيجاتيف 3000 نيوتن. وزي ما قلنا بالنيجاتيف عشان هي نيجاتيف نيجاتيف فورس يعني in opposite direction. Calculate the resultant force and the acceleration of each mass in the following figures. والله انت دلوقتي عايز resultant force والاكسلريشن. هقول لك انا عندي دلوقتي 400 نيوتن وهنا 150، يبقى الفورس هتبقى في الاتجاه ده. الفورس هتبقى في الاتجاه ده in this direction، وهتبقى F total equal 400 negative 150 هتبقى equal 250 نيوتن. ومنها انا عندي عايز الاكسلريشن فهتبقى ال A equal F over M force over mass يعني هتساوي 250 over 50 كيلو جرام وهنا نيوتن، يبقى الماس equal هنا over 1 وهنا هتدينا 5 تبقى 5
آسف الأكسلريشن إيكوال هتساوي 5 متر بير سكند سكوير. تعالى الناحية دي، أنا عندي هنا ال 200 نيوتن مع ال 200 نيوتن هيروحوا قصاد بعض، يتفضل عندي هنا ال 800 وال 770، فهتبقى الفورس في الدايركشن ده، وهتبقى الاف توتال هتساوي 800 نيجاتيف 770، فهتساوي 30 نيوتن. ومنها لو انا عايز الاكسلريشن، اكسلريشن ايكوال فورس اوفر ماس، يعني هتساوي الفورس عندي ب 30 نيوتن اوفر ماس اللي هي 20 كيلو جرام، يعني هتساوي 1.5 متر بير سكند سكوير. ودي كده تبقى ال question number 9. Question number 10. A force of 100 Newton acted on an object of mass 10 kilogram and changed its velocity from 10 meter per second to 20 meter per second. يبقى أنا عندي دلوقتي مديني الفورس F equal 100 نيوتن acted on an object الماس بتاعته equal 10 كيلوغرام and changed its velocity from 10 meter per second to 10 meter per second. يعني ال V initial equal 10 meter per second وال V final equal 20 meter per second. Calculate the distance that moved by the object during the change in its velocity. عشان احسب، هو عايز مني الديستانس، وعشان احسب الديستانس يبقى انا محتاج الاكسلريشن. طب الاكسلريشن ايكوال فورس اوفر ماس، يبقى هتساوي 100 اوفر 10 هتساوي 10 متر بير سكند سكوير. بعد كده انا عايز الدي ومعايا الفي انيشال ومعايا الفي فاينل، يبقى هقول والله انا يبقى third equation فهتبقى v final square equal 2a d plus v initial square، ومنها v final square ال v final ب 20 يبقى 20 square 400 equal 2 times ال a بكام؟ ال a عندي ب 10، 2 times 10 times d plus ال v initial square اللي هي 10 يعني هتبقى 100. تمام، 10 سكوير ب 100. هودي دي الناحية التانية بإشارة مخالفة ونقسم على 2 times 10 فهتبقى دي equal 400 negative 100 over 20 هتساوي، هيبقى هنا 400 negative 100 هتديني 300 over 20 هتساوي 15 متر، هتساوي 15 متر. Number 11. A car of mass 1000 kilogram was moving in a velocity of 20 meter per second. يبقى الكار عندي الماس بتاعتنا equal 1000 kilogram moving in a velocity of 20 meter per second، يبقى ال V equal 20 meter per second. The driver applied the brakes so it stopped after 10 seconds. Find. يبقى أنا عندي دلوقتي الكار stopped يبقى التايم equal 10 second والأكسلريشن هتبقى negative acceleration ومش معانا. ماشي. أول حاجة the momentum of the car before using the brakes. momentum of the car before using the brakes يبقى أنا عندي هعتمد هنا على ال V initial. ال V initial equal 20 meter per second والماس بتاعتي 1000 كيلو جرام، يبقى تساوي ال P equal mass times V يبقى 20 times 1000 هتساوي 20,000 كيلو جرام متر per second. ده المطلوب الأولاني.
Number B, the momentum of the car after 10 seconds. بعد ال 10 seconds هو المفروض بيقول لي ان العربية وقفت بعد ال 10 seconds. ما دام وقفت يبقى المومنتم، يبقى الفيلوسيتي ايكوال 0 او الفي فاينل ايكوال 0، وبالتالي يبقى المومنتم هتساوي 0. يبقى هنا المومنتم هتساوي 0 لان الفيلوسيتي ايكوال 0. Number C, the average force of the brackets acting on the car. عايزين الفورس بتاعتنا، يبقى احنا محتاجين نحسب الاكسلريشن. معايا الفي انيشال والفي فاينل ايكوال 0، ومعايا التايم، يبقى احسبها من equation number 1 اللي هي v final equal at plus v initial. نعوض يبقى 0 equal ال a times التايم اللي هي 10، يبقى 10a plus ال v initial اللي هي كانت بكام؟ ب 20. يبقى نكتبها من الأول، عذرا يا جماعة. يبقى 0 equal 10a plus 20. هنودي بإشارة مخالفة ونقسم، فتبقى ال a equal negative 20 over 10 هتساوي negative 2 meter per second square. وبكده تبقى دي الاكسلريشن، ومنها يبقى الفورس equal mass times a هتساوي 1000 كيلو جرام times negative 2 هتساوي negative 2000 نيوتن، وهتبقى بالنيجاتيف لأنها ال opposite direction of the motion. Question number 12. A car of mass 725 كيلوغرام، يبقى مديني هنا الماس equal 725 كيلوغرام was traveling by a velocity of 72 كيلومتر per hour. يبقى ال V equal 72 كيلو متر بير اور. وقلنا طبعا لما تقابلنا الفيلوسيتي بالشكل ده لازم نحولها فورا، فهنعمل تايمز 5 اوفر 18 هتساوي على ال 18 فيها ال 1 وهنا على ال 18 فيها ال 4. 4 تايمز 5 هتديني 20 متر بير سكند. دي كده ال V initial بتاعتي. عايز ايه هو؟ تمام. When the driver applied the brackets for 2 seconds يبقى عندي time equal 2 second. The car was affected by an average force of 5 times 10 power 3 نيوتن. يبقى الفورس هنا هتبقى equal negative 5 times 10 power 3 نيوتن. ليه negative 5؟ عشان الفورس هنا لما يضرب فرامل يبقى in opposite direction. عايز ايه هو؟ calculate the change in the momentum of the car during this period. والله انت عايز دلتا بي. طب انا كان عندي اساسا الفورس equal دلتا بي over دلتا تي، ومنها يبقى الدلتا بي هتساوي force times دلتا تي. الفورس عندي negative 5 times 10 power 3، وعندي ال time 2 second يبقى هعملها time 2 هتساوي negative 10 power 4 كيلو جرام times mass per second. ده كده الدلتا تي، او اسف الدلتا بي. عايز ايه؟ the velocity of the car at the momentum of releasing the brackets. الفيلوسيتي بتاعت الكار يبقى وقت الفي فاينل، يبقى انت عايز كده الفي فاينل. معاك الفي فاينل ومعاك التايم. عايز الاكسلريشن، هنقول ال A equal force over mass، يعني هتساوي negative 5 times 10 power 3 over 725 هتساوي، نحسبها على الكالكوليتر، هتبقى 5000 over 725 هتساوي
6.80 متر per second square. عايزين بعد كده نحسب مين؟ قلنا عايز مننا الفيلوسيتي اللي هي الفي فاينل، هتساوي هنحسبها من first equation، يبقى هتكون equal AT plus V initial. يعني ال A عندي هتبقى نيجاتيف، هنا نيجاتيف طبعا، نيجاتيف 6.80 times ال T اللي هي times 2 plus ال V initial اللي هي كانت عاملة معايا 20 متر per second، ومنها يبقى نحسبها مع بعض 2 times 6.8 نيجاتيف 20 هتساوي، يبقى ال V final هتبقى equal 6.4 meter per second. Question number 13. Two equal forces have acted on two bodies of different masses. M1 يبقى أنا عندي دلوقتي ال M1 equal 5 كيلوغرام، M2 equal 1 كيلوغرام، مفيش مشكلة خالص. The first body is accelerated at A1، يبقى ال A1 عندي unknown، while the second body has acquired acceleration of 20 meter per second. يبقى أنا عندي A2 equal 20 meter per second square. Find the acceleration A1. عايز ال acceleration 1 بما إن ال force affected of both of them the same force، لأن هما two equal forces. يبقى أنا عندي عايز relation between الماس والacceleration. طب الacceleration كانت equal force over mass، ومنها يبقى relation between الماس والacceleration هتبقى indirect، يعني هيكون زي ما قلنا مادام indirect يبقى 1 over 2 equal 2 over 1، يعني acceleration 1 over acceleration 2 equal mass 2 over mass 1، ومنها acceleration 1 unknown over acceleration 2 اللي هي 20 equal mass 2 اللي هي 1 over mass 1 اللي هي 5، ومنها نعمل cross multiplication فتبقى acceleration 1 equal 20 times 1 over 5 هتساوي 4 meter per second square. Question number 14. Two equal forces act on two bodies. يبقى أنا عندي برضو الفورس equals. The first body has acquired acceleration of 8 meter per second. يبقى acceleration equal A1 equal 8 meter per second square. While the velocity of the second body is changed from rest to 48 meter per second during 3 seconds. يبقى ال A2 هتساوي كام؟ ده هو عندي من الريست لل 48، يعني 48 نيجاتيف 0 عشان بادئ من الريست over التايم اللي هي 3، فهتبقى equal 4 over 3 equal 1 18 over 3 equals 16 meter per second square. If the mass of the first body is 5 kilogram يبقى M1 equal 5 kilogram. What is the mass of the second body؟ نفس الكلام عندي يا جماعة، يبقى A1 over A2 equal M2 over M1، ومنها يبقى ال A1 equal 8 A2 equal 16 equal M2 needed M1 equal 5 cross multiplication بيبقى ال M2 هتساوي 5 times 8 over 16 على 8 فيها ال 1 over 8 هتبقى 2، يبقى 5 over 2 هتبقى 2.5 meter per second square. آسف
دي ماس يا جماعة، فتبقى 2.5 كيلو جرام. عذرا. Question number 15. When a body of mass 8 kilogram went through a rough plane, its velocity decreased due to the friction till it has stopped after a distance of 40 meter. يبقى ايه اللي معايا؟ معايا body mass M equal 8 kilogram through rough plane, its velocity decreased due to the friction till it has stopped after a distance of 40 meter. يبقى D equal 40 meter. وعندي بعد كده ال V final equal 0. Calculate the fraction force. عايز ال fraction force عندي المفروض ان هي equal M times A. عشان احسب ال A مبدئيا المسألة فيها غلط يا جماعة. المسألة مديني ال D لوحدها، وانا ما ينفعش احسب الديستانس لوحدها، ما ينفعش احسب الاكسلريشن من الديستانس لوحدها او الديسبيسمنت لوحدها، لازم يكون معاها حاجة تانية، يا اما التايم يا اما ال V final وال V initial. فمبدئيا المسألة مكتوبة غلط، في نقطة نسيوا يكتبوها اللي هي ال V initial equal 20. يبقى المفروض ال V initial equal 20 per meter 20 meter per second. دي غلطة في الكتاب ما اتكتبتش. بكده المسألة ينفع تتحل. نحلها مع بعض. هنقول ايه؟ هقول والله انا عايز الاكسلريشن، تمام، معايا ال V initial ومعايا ال V final ومعايا ال D، يبقى equation number 3 فتبقى V final square equal 2A D plus V initial، ومنها يبقى ال V final بزيرو equal ال 2A D. عندي ال D equal 40 يبقى 80 80A plus ال V initial equal 20. هتبقى ال V initial square آسف، فهتبقى 400، ومنها يبقى الاكسلريشن هتساوي نيجاتيف 400 over 80. 40 over 8 هتبقى equal 5، يبقى نيجاتيف 5 متر per second square. دي كده الاكسلريشن بتاعتي. ومنها يبقى الفورس equal 8 times نيجاتيف 5 هتديني نيجاتيف 40، وطبعا نيجاتيف 40 نيوتن، وطبعا الفورس عندي طالعه بالنيجاتيف لانها in opposite direction. A car of mass 500 kilogram started motion from rest along horizontal route. يبقى انا عندي دلوقتي الماس equal 500 kilogram. started motion from rest along horizontal route by the effect of the engine force that equals 300 نيوتن. يبقى أنا عندي دلوقتي الفورس equal 300 نيوتن. If the fractional force is 50 نيوتن يبقى fraction force fraction equal 50 نيوتن. Find أول حاجة the moving force for the car. أنا دلوقتي لما أجي أشوف الموفينج فورس بتاعت الكار هلاقيها عبارة عن إيه؟ الموفينج فورس بتبقى طبعا in direction of motion، وعندي الفورس اللي بأثر عليها in direction of motion فهتبقى بالبوزيتيف، تمام، وعندي الفراكشن فورس in opposite direction فهتبقى بالنيجاتيف، ومنها يبقى الموفينج فورس اللي هي التوتال فورس هتساوي 300 الفورس اللي انا بأثر بيها نيجاتيف الفراكشن فورس اللي هي in opposite direction اللي هي 50 فهتبقى equal 250 نيوتن. ده كده الفورس موفينج. تاني حاجة the acceleration of the car motion. عايز الاكسلريشن هتبقى ال A equal F over M فهتساوي 250 over 500 هتبقى equal 0.5 meter per second square. Number 17. A car of mass 1200 يبقى عندي الماس equal 1200 kilogram moved from the rest under the effect of a force 600 نيوتن. يبقى الفورس equal
600 نيوتن. عايز ايه؟ the acceleration by which the car moved. اول حاجه الاكسلريشن A equal force over mass، فهتساوي 600 over 1200 هتبقى equal half meter per second square. عندك ايه تاني؟ number B the velocity of the car after 30 second. يبقى معاك التايم ومعاك الاكسلريشن ومعاك هو دلوقتي mass moved from rest، ومعاك ال v initial، يعني ال v initial عندي equal 0 والاكسلريشن عندي equal 0.5 meter per second square. عايز ومعايا التايم equal 30 second. عايز ال v final، هحسبها من equation number 1، بتبقى v final equal at وال v initial equal 0، فبالتالي هتبقى equal 0.5 times 30 second equal 15 meter per second. بعد كده بيقول لي the distance covered by the car after the same time. الديستانس عايز الدي، هحسبها معايا، ممكن معايا الفي فاينل احسبها من equation number 3، ومعايا التي ممكن احسبها من equation number 2. مفيش مشكلة، اي equation منهم مفيش مشكلة، فاحنا هنحسبها من equation number 2، فهتبقى دي equal half a t square، يعني هتبقى equal half times 0.5 يعني times half برضو times t square اللي هي 30 square هتبقى 900 equal، تبقى 900 over 4 هتبقى equal 225 meter. وبكده نبقى حلينا المسألة. knowing that gravity equal 10 meter per second square محطوطة غلط، ملهاش أي علاقة بالمسألة. calculate the acceleration by which the two loads move if the mass of the first load is 5 kilogram and the second load is 7 kilogram by neglecting the air resistance G equal 10 meter per second square. نبص بقى مع بعض في الرسمة اللي قدامنا دي. الموضوع ببساطة يا جماعة إن أنا عندي أي فورس، التوتال فورس بتساوي إيه؟ بتساوي البوزيتيف فورس اللي هي الفورس in moving direction plus النيجاتيف فورس اللي هي force in opposite direction of motion. وطبعا نيجاتيف فورس فهتبقى بالنيجاتيف. بناء عليه ناخد كل واحد لوحده بالراحة كده. هو أنا عندي دلوقتي الموشن اتجاهها بالشكل ده، يعني ال 7 كيلو جرام هيبقى نازل لتحت ولا طالع فوق؟ أكيد هو الأتقل فهيبقى نازل لتحت. فيبقى أول حاجة لود 7 كيلو جرام الموشن بتاعته هتبقى نازل لتحت. ومن هنا هيبقى عندي تو فورسز، عندي التايت فورسز اللي هي قوة الشد بتاعته، وعندي الويت فورس يبقى هنا الاف تايد قوة الشد، تمام، وعندي هنا الاف اوف ويت، الويت بتاعه اللي هي قوة وزنه هتبقى لتحت، هو الحركة بتاعته لتحت، يبقى مين فيهم البوزيتيف؟ الاف ويت، ومين فيهم النيجاتيف؟ الاف تايد او الاف تي. ومنها يبقى اف موشن الاف اللي بتحركه هتساوي الويت نيجاتيف اف تي. طب الاف موشن المفروض ان هي بتساوي الماس تايمز اكسلريشن، اللي هي هتبقى الماس بتاعته 7 تايمز اكسلريشن a ايكوال الويت بتاعه 7 تايمز جرافيتي اللي هي 10 فهتبقى 70 نيجاتيف اف تي اللي هي قوة الشد، ومنها اف تي ايكوال 70 نيجاتيف 7a، وتبقى دي الفيرست ايكويشن.
second equation. لو انا عندي دلوقتي ببص بقى اللي هو الاوبجكت ال 5 كيلو جرام، هلاقي الموشن بتاعته لفوق لان ال7 نازل لتحت وهو بيشده لفوق، فهتبقى الموشن بتاعت ال 5 كيلو جرام لفوق. طب الموشن بتاعت ال 5 كيلو جرام لفوق، يبقى انا عندي دلوقتي برضو اف تايد والاف ويت اللي هو وزنه. الموشن بتاعتي لفوق يبقى الاف تايد هتبقى هي بالبوزيتيف والوزن بتاعه هيبقى بالنيجاتيف، ومنها يبقى الاف موشن هتبقى ايكوال اف تايد نيجاتيف الويت، ومنها اف موشن اللي هي زي ما قلنا برضو بتساوي ام اي. طب الماس عندي 5 يبقى 5 اي ايكوال اف تايد نيجاتيف الويت اللي هو هيبقى 5 تايمز 10 هتبقى 50، ومنها يبقى اف تايد ايكوال 5a بلس 50. دي equation number 2. نساوي equation number 1 ب equation number 2 على اساس ان انا عندي ال f tide equal f tide، فيبقى عندي 70 negative 7a equal 5a plus 50. هنودي بإشارة مخالفة ونجيب بإشارة مخالفة، فتبقى 12a equal هنا 70 نيجاتيف 50 هتبقى 20، ومنها الاكسلريشن هتبقى equal 20 over 12 اللي هي هتحسبها هتلاقيها 1.67 meter per second square. ودي تبقى number 18. number 19. number 19 بيقول لي 3 masses are connected together by neglecting weightless treated as shown in figure where they are pulled on a smooth surface by a horizontal constant force to move them by a uniform acceleration. Find the common acceleration of this masses. تاني حاجة the tension force F in each thread. طيب مادام التلاتة بيتحركوا مع بعض يبقى أنا عندي التوتال ماس equal M1 plus M2 plus M3 هتبقى equal 2 كيلوغرام plus 4 كيلوغرام plus 6 كيلوغرام هتبقى equal 12 كيلوغرام، ومنها أنا عندي ال F equal 36 وتبقى الاكسلريشن equal F over mass force over mass، فهتبقى 36 over 12 هتديني 3 meter per second square. ده أول مطلوب. تاني مطلوب عايز the tension force in each thread. طيب tension force عندك أول حاجة F 1 2 هتبقى equal، أنا عندي الاكسلريشن طلعت بكام؟ الاكسلريشن equal ب 3. طب والماس equal 2 يبقى 3 times 2 equal 6 نيوتن. طيب F23 نبص كده يا جماعة، F23 ده بيشد مين؟ بيشد الماس 2 والماس 1، يعني هتبقى الماس عندي 2 plus 4 times الاكسلريشن بتاعتي اللي انا حسبتها equal 3، فهتبقى 2 plus 4 6 times 3 equal 18 نيوتن. وبكده نبقى خلصنا المطلوب التاني. number 20. A group of 3 masses as shown in figure moves at a changeable velocity by the effect of the resultant force
F equal 30 Newton. Find number A, the tension force in the thread between A and B. طيب هو أنا عندي دلوقتي مديني ال F equal 30 نيوتن. طب والماسس أخبارها إيه؟ ده أنا عندي M 2M 3M. بص بقى يا جميل، المسألة دي هنحلها ببساطة جدا. أنا عندي ال F equal A times M، ومنها يبقى ال F related with M. related يعني ايه؟ يعني بتتوزع عليهم بنفس النسبة. يبقى لو انا معايا هنا M ومعايا هنا 2M ومعايا هنا 3M، يبقى الريليشن between منهم او ريشيو ما بينهم هتبقى ايه؟ 1 to 2 to 3. عايز الفورس اللي بتأثر على كل واحدة فيهم، يبقى تاخد الماس بتاعتها over مجموع أو sum of masses، فتبقى هنا 1 over 1 plus 2 plus 3 times التوتال فورس بتاعتك اللي هي 30. نفس الكلام هنا، أنا عايزها تبقى 2 over 1 plus 2 plus 3 times 30، وهنا هتبقى 3 over 1 plus 2 plus 3 times 30. هتساوي الفورس هنا هتبقى equal كام؟ 1 plus 2 plus 3 يعني 6، ال 6 فيها ال 1 ال 6 فيها ال 5، فهتبقى هنا 5 نيوتن. طب وهنا برضو 6 1 هنا 5 times 2 هتبقى 10 نيوتن، وهنا برضو هتبقى 15 نيوتن. كده انت معاك الفورسز بعد ما توزعها. عايز ايه هو بقى؟ The tension force in the thread between A and B. ده between ال A وال B اللي هو ده بيشد مين؟ بيشد الماس الأولانية اللي هي كانت كام؟ 5 نيوتن. يبقى أول واحدة هتبقى 5 نيوتن. ماشي. The tension force in the thread between B and C. Between B and C يعني بيشد مين؟ اللي هو ده بيشد مين؟ بيشد الماس 1 والماس 2 أو الماس A والماس B. يعني اللي هما كانوا كام؟ 5 نيوتن و10 نيوتن، يبقوا هيساووا كام؟ 15 نيوتن. وبكده نبقى حليناها ببساطة. Number 21. A crane pulls a car with a force 300 نيوتن. يبقى الفورس هنا equal 3000 نيوتن. To accelerate it at 3 meter per second. يبقى الاكسلريشن equal 3 meter per second square. Find the mass and the weight of the car. الموضوع بسيط جدا. احنا معانا الفورس ومعانا الاكسلريشن، ومنها تبقى الماس equal force over acceleration، هتبقى equal 3000 over 3 equal 1000 كيلو جرام. عايز ايه بقى؟ عايز الويت، ومديني الجرافيتي equal 9.8 meter per second square، ومنها يبقى الويت equal mass times g، يعني هتساوي 1000 times 9.8 هتساوي 9.8 times 10 power 3 نيوتن.